وتبدأ يا جماعة فتنة من الفتن اللي قابلت الفئة المؤمنة وتركت أثر ضخم جدا في البيئة المؤمنة كلها، والله عز وجل علم بها الفئة المؤمنة. وهنشوف يا جماعة إن شاء الله واحنا بنحكي في سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن غزوة أحد، وإزاي إن هي الانكسار اللي حصل فيها تسبب في فتنة كبيرة جدا ظلت سنوات بعد انتهاء غزوة أحد حتى. ولكن هنلاحظ ان الله عز وجل بيخاطب الفئة المؤمنة خطاب رقيق جدا. فئة في غزوة شديدة جدا حصل انكسار وشافت النبي محمد صلى الله عليه وسلم قدام عينيها كان هيقتل وتكسر رباعيته وتدخل الخوذة في وجه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وتهرب الفئة المؤمنة وتظن انها ستقتل. كل هذه الفتنة الله عز وجل يتكلم مع الفئة المؤمنة بخطاب رقيق جدا، عكس اللي هنشوفه تماما في سورة الأنفال. والله عز وجل بيخاطب فئة منتصرة في غزوة بدر، بيخاطبهم خطاب في منتهى الشدة وفي منتهى القوة. وشوفوا بقى يا جماعة الحرص هنا والكلام الرقيق اللي بيحرص على الفئة المؤمنة وعلى نفسية الفئة المؤمنة اللي خارجة حالا لسه من قتال شديد جدا وشافت 70 من الصحابة بيقتلوا. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. الاستعلاء بالإيمان يا جماعة، كلمة الأعلون دي لو أنت مؤمن، إن كنتم مؤمنين، لو أنت مؤمن أنت أقرب حد لله عز وجل، أنت أعلى شخصية في الكون كله. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. أنتوا دلوقتي تعبتوا شوية واتبهدلتوا في غزوة أحد، الناس التانية برضو اتبهدلوا في غزوة بدر. ويبدأ الله عز وجل يبين ان الايام دول. شايفين يا جماعه بقى الاهتمام بالنفسيه المؤمنه عامل ازاي؟ الايام دول بين الناس، والله عز وجل بيختبركم عشان يعلم الفئه المؤمنه منكم ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. وده تمحيص من الله عز وجل علشان يظهر الفئه المؤمنه الحقه وعشان يمحق الكافرين. ويبين الله عز وجل انتوا عايزين تدخلوا الجنه، ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. شايفين يا جماعه بقى إحساس الفئة المؤمنة وهي بتتلقى هذا الكلام ونفسيتها والهدوء اللي بينزل عليهم لما يعرفوا حقيقة الأمور. وشايفين يا جماعة، شايفين بقى الكلام والكلمات اللي بتستخدم اللي بتدل على نفسية الأشخاص. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. ده كان جواكم في قلوبكم بتقولوا احنا عايزين نموت في سبيل الله ونستشهد في سبيل الله عز وجل، جالكم الموت اهو. شايفين يا جماعه الكلمات بقى اللي بتدل على الاهتمام بشخصيه الفرد المسلم وحتى نفسيته والافكار اللي جواه. ويثبت الله عز وجل الفئه المؤمنه ان مفيش حد هيموت الا بكتاب مؤجل. مفيش حد عشان داخل حرب او مش داخل حرب هتكون السبب في موته هي هذه الحرب، لا. انت ليك ميعاد محدد هتموت فيه، هتموت وانت على سريرك في بيتك، هتموت وانت في الحرب، هتموت وانت في حادثة عربية. وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها. شايفين بقى يا جماعة التعديل اللي الله عز وجل بيعمله في نفسية الشخصية المؤمنة؟ عايز دنيا هتاخد من الدنيا، عايز آخرة الله عز وجل هيرزقك من الآخرة، لكن الجزاء لمين؟ للشاكرين للعابدين لله عز وجل. فتلاقي الآية في الآية 148 فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. وكأن الله عز وجل بيخلي الفئة المؤمنة اطلب الآخرة هتكسب الدنيا وهتكسب الآخرة. عايز دنيا هتاخد من الدنيا لكنك هتخسر الآخرة. وتاني انتوا طيعوا الذين كفروا يردوكم على عقابكم فتنقلبوا خاسرين. شايفين يا جماعة الحاجات بقى اللي بتدل على النفسية؟ سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. فالفئة المؤمنة لما تسمع هذه الجملة تعرف ان الرعب بيلقى في القلب اذا كان الشخص مشرك بالله عز وجل، وان هو بيطمئن اذا كان مؤمن بالله عز وجل. فشايفين يا جماعة الاهتمام بالنفسية شكله عامل ازاي؟ شايفين يا جماعة استخدام لفظ حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. يا سلام، يا سلام على نفسية المؤمن ونفسية الشخص المحارب اللي الله عز وجل مطلع عليها، فيقول لك من بعد ما وريتك حاجة نفسك فيها وبتحبها اللي هي الغنيمة، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. إرادة الدنيا. شايفين يا جماعة الفرق هنا ما بين الفتنة في أول سورة آل عمران زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا، كفتنة عامة بيفتن بها الناس. لأن هنا أخصص لك
الفتنة انك تكون مش بتفتن بقى بالدنيا، لا، ان قلبك من جوه عايز الدنيا. شايفين يا جماعة الفرق المبدع ما بين النص الأول من آل عمران اللي بنشوف فيه الفتن الخارجية، والنص التاني من آل عمران اللي الله عز وجل بيحمي فيه البيئة الداخلية سواء النفسية للشخصية المؤمنة أو بيئة المجتمع الإسلامي نفسه بيحميها إزاي. الفتنة كانت في الأول عامة بتتأثر بشهوات حواليك، لكن هنا الفتنة كانت في إرادة قلبك لهذه الشهوة ولحب الدنيا. وشايفين كلمة يا جماعة ولقد عفا عنكم دي، وكأن إرادة الدنيا على الآخرة، تفضيل الدنيا على الآخرة، ذنب يحتاج إلى عفو من الله عز وجل. والله يا جماعة سياق في الآية بيعطي بعد للإيمان قوي جدا، ورؤية للمؤمن مختلفة تماما عن أي حد تاني في العالم كله. وتكمل الآيات يا جماعة نلاقي برضه فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. المؤمنين يشوفوا النبي صلى الله عليه وسلم يندح على الفئة المؤمنة والناس مش سامعة من كتر علو الصوت في القتال وخوف الناس، والناس اللي ظنت النبي صلى الله عليه وسلم قتل والناس اللي فرت من القتال. شيء كان صعب جدا في غزوة أحد. والله عز وجل يهتم بنفسية الشخصية لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة. يا سلام يا جماعة، يا سلام، أمن في القلوب، شوية نعاس كده ييجوا فتأمن القلوب وتطمئن. وبالحق